السلام عليكم. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نطرقوا فيه لتصحيح الموضوع ديال الموجات ديال الدورة الاستدراكية من سنة 2009 مسلك علوم الحياة والأرض. على بركة الله نبداو قراءة التمرين. قياس انتشار الموجات فوق الصوتية في الهواء وقياس عمق المياه. أولا دراسة انتشار موجة فوق الصوتية. لدراسة انتشار الموجات الفوق الصوتية في الهواء تم إنجاز التركيب التجريبي الممثل في الشكل واحد. عندنا في هذا التركيب التجريبي عندنا الباعث E هو الباعث ديال الموجات الفوق الصوتية، و R هو المستقبل ديالها. بطبيعة الحال هذا R هذا ولا هذا المستقبل مرتبط مع تم الربط ديالو برسيم التذبذب. الإشارة المحصل عليها يعني هذه الإشارة الفوق الصوتية التي التقطها المستقبل وحولها الإشارة مستوى رسم التذبذب هي الممثلة في الشكل جوج. كما كتلاحظوا عندنا إشارة اللي هي دورية، وكل مربع الحساسية الأفقية ديالو كتمثل 2 ميكرو سكوند. أولا أعرف الموجة الميكانيكية المتوالية الدورية. إذن كيف ما كتعرفوا فالموجة الميكانيكية المتوالية الدورية هي ظاهرة انتشار تشويه في وسط مادي مرن، وهو يرافقه انتشار طاقة دون انتشار المادة. هذا هو التعريف ديال الموجة الميكانيكية المتوالية. ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني: هل الموجة فوق الصوتية موجة طولية أو مستعرضة؟ إذن حنا كنعرفو بأن الصوت هو موجة طولية، موجة ميكانيكية طولية، لأن الاتجاه ديال التشويه كيكون موازي لاتجاه انتشار الموجة الصوتية. بما أن الموجة الصوتية هي الموجة فوق الصوتية هي في الأصل ديالها هي موجة صوتية مع اختلاف في التردد، لأن التردد ديال الموجات الفوق الصوتية كيكون أكبر من التردد ديال الموجات الصوتية، فنعتبر أيضا أو لا يمكن أن نقول أن الموجة فوق الصوتية أيضا هي موجة طولية كيف ما قلنا، لأن الموجة الصوتية هي موجة طولية، والاختلاف اللي كاين بين الموجة الصوتية والموجة الفوق الصوتية هو في التردد، وبالتالي كنقولوا بأن الموجة الفوق الصوتية أيضا هي موجة اللي هي طولية. السؤال الثالث: يمثل الرسم التذبذبي الممثل في الشكل واحد تغيرات التوتر بين مربطي المستقبل R، حيث الحساسية الأفقية هي 2 ميكروسكوند بار ديفيزيون. إذا الإشارة المحصل عليها من طرف هذا المستقبل كيحولها إلى إشارة كهربائية اللي هي اللي كنلتقطوها على مستوى رسم التذبذب، وبالتالي هذه الإشارة كتمثل تغير ديال التوتر بين مربطي المستقبل. ألف عين مبيانية قيمة الدور للموجة المستقبلة من طرف R. إذا كيف ما قلنا كل تدريجة أفقية كتمثل 2 ميكرو سكوند. إذا باش نعين قيمة الضوء يكفي أنني نحسب عدد المربعات اللي عندي من هذه القيمة القصوى إلى هذه القيمة القصوى، غنلقاو 1 2 3 4 5. إذا عندي 5 ديال المربعات. إذا قيمة الدور عندي 5 ديال المربعات. كل مربع كيمثل 2 ميكرو سكوند، يعني 2 في 10
أس 10 عفوا أس ناقص 6. إذا النتيجة هي تي. النتيجة تي هي 10 في 10 أس ناقص 6 هي 10 أس ناقص 5 سكوند. إذا هذه هي القيمة ديال الضوء. ندوزو السؤال التالي. عين مبيانيا باء. حدد قيمة طول الموجة علما أن سرعة انتشارها في الهواء هي 3.40 في 10 أس 2 متر بار سكوند. إذا بكل بساطة اللي نديرو باء طول الموجة. حنا كنعرفو بأن نعلم أن في كتساوي لندا على تي، أي أن لندا كتساوي في فوا تي. تطبيق إعدادي. عندنا لندا كتساوي في هي 3.40 في 10 أس 2 مضروب في 10 أس ناقص 5. النتيجة اللي كنحصل عليها هي 3.4 في 10 أس ناقص 3 أو 3.4 مليمتر. إذا هذه هي طول الموجة فوق الصوتية. ندوز دابا الآن ثانيا تحديد عمق المياه. السونار جهاز استشعار يتكون من منجز يحتوي على الباعث أو ومستقبله. هذا هو الباعث أو. وعندنا مستقبل R للموجات فوق الصوتية، ويستعمل في الملاحة البحرية لمعرفة عمق المياه، إذ بفضله تستطيع السفن الاقتراب من السواحل بكل اطمئنان. لتحديد عمق المياه في الميناء ترسل الباخرة بواسطة الباعث أو، هذا الباعث هذا، إشارة فوق صوتية دورية نحو قاع البحر. يعني هذا الباعث هذا كيرسل لنا بشكل دوري إشارة فوق صوتية. هذه الإشارة فوق الصوتية كتصطدم بالقاع ديال البحر وكتنعكس نحو المستقبل، اللي انطلاقا من هذه العملية ديال الانعكاس كنقدروا أننا نحسبوا العمق ديال أو المسافة الفاصلة بين الباخرة وعمق البحر، وبالتالي كنعرفوا واش الباخرة قربت الميناء أو لا. وبعد اصطدامها بالقاع ينعكس جزء منها ليتم التقاطه بواسطة المستقبل R الشكل 3. الأشعة المندمجة لاتجاه ومنحى الانتشار مائلة بالنسبة للاتجاه الرأسي. يعني عندنا هذه الإشارة هذه الإشارة المنبعثة والإشارة الملتقطة كيكونوا مائلين. يمثل رسم تذبذبي 1 هنا رسم تذبذبي 4. الإشارة المنبعثة من أو هنا يمثل رسم تذبذبي 1 صحيح. عندنا يمثل رسم تذبذبي 1 هذا الإشارة المنبعثة من أو، من هذا من الباعث. والرسم التذبذبي 2 كيمثل الإشارة المستقبلة من طرف المستقبل R، واللذان تمت معاينتهما بواسطة جهاز ملائم. إذا عندنا هذه الإشارة هذه ديال أو وهذه الإشارة هذه ديال R. أولا حدد دلتا تي المدة الزمنية الفاصلة بين لحظة إرسال الإشارة ولحظة استقبال الجزء المنعكس منها. إذا إلا بغينا نعرفوا المدة الفاصلة بين لحظة إرسال الإشارة ولحظة الانطلاق، يكفي أننا نحسب العدد ديال المربعات اللي عندنا من المقدمة ديال هذه الإشارة هذه نحو المقدمة ديال هذه الإشارة. إذا عندنا غنحسبوا عندنا مربع 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. إذا عندنا من هنا من المقدمة ديال الإشارة الثانية نحو المقدمة ديال الإشارة الأولى عندنا 15 تدريجة. بطبيعة الحال كل تدريجة
حسب الشكل كتمثل 2 ملي سكوند. إذا المدة الفاصلة بين لحظة انطلاق الإشارة ولحظة استقبالها هي 15. إذا غادي نديرو 2.1. المدة دلتا تي مبيانيا عندنا دلتا تي يساوي 15 تدريجة مضروبة 2 ملي سكوند، يعني 2 في 10 أس ناقص 3. النتيجة هي 3 في 10 أس ناقص 2 سكوند. إذا المدة الفاصلة بين لحظة الانطلاق أو لحظة انطلاق الإشارة ولحظة التقاطها، لحظة انطلاق الإشارة ولحظة التقاطها، المدة هي 3 في 10 أس ناقص 2 سكوند. شوف دابا الآن السؤال الثاني. عندنا نعتبر أن الموجات فوق الصوتية تتبع مسارا رأسيا، كيف ما لأن هنا في الحساب الوضعية عندنا الموجات الفوق الصوتية المرسلة والمستقبلة كتاخذ مسار اللي هو مائل، ولكن هنا غنعتبر بأن الموجات تتبع مسارا رأسيا. استنتج قيمة دي سرعة استنتج قيمة دي عمق المياه في مكان تواجد السفينة، يعني خصنا نستنتجو هاد المسافة هادي شحال، علما أن سرعة انتشار الموجات فوق الصوتية في الماء هي على حسب المعطى اللي عندنا، السرعة هي 1.5 في 10 أس 3 متر بار سكوند. إذا بكل بساطة غادي نديرو باش نحددو المسافة تي. بطبيعة الحال خصنا ننتبهو لواحد المسألة، أن هاد المسافة تي هي الإشارة ملي كترسل من الباعث نحو المستقبل. هنا كنتحدثو على 2 ديال المسافات، المسافة دي واحد، المسافة دي ديال انطلاق الإشارة قبل الاصطدام، وملي غادي تنعكس جزء من هذيك الإشارة فوق الصوتية نحو ار غادي تقطع واحد المسافة اللي هي دي. إذا شحال غيكون عندنا هنايا من الانطلاق نحو القعر ثم نحو ار، إذا افترضنا أن ار كاين هنا، فالمسافة غادي تكون عندي هي 2 دي. إذا ليكن المسافة دو تي التي قطعتها الإشارة فوق الصوتية من الباعث E نحو المستقبل R، كيف ما قلت قبل قليل، فالإشارة كتقطع المسافة 2 دي من الانطلاق إلى الانعكاس ثم إلى الوصول. داكشي علاش كتبنا 2 دي، خدينا المسافة 2 دي. بعد انعكاسها بالقعر، حيث في هذه الحالة غادي تكون هي المسافة 2 دي على المدة الزمنية دلتا دي. إذا كما قلنا 2 دي لأن عندنا الإشارة كتقطع مسافة دي إلى غاية اصطدامها بالقعر ثم انعكاسها يعني دي واحدة أخرى، بالتالي غنتحدثو على 2 دي. إذا 2 دي كتساوي في دلتا تي. إذا دي كتساوي في فوا دلتا تي على 2. في حسب المعطى عندنا هو 1500 متر بار سكوند. دلتا تي هي هادي 3 في 10 أس ناقص 2 وكنقسم على 2. النتيجة
هي 22.5 متر. إذا هاد المسافة هذه فاصلة بين قعر البحر والباخرة شحال كتساوي؟ 22.5 متر. إلى هنا نكون انتهينا من التصحيح ديال هذا الموضوع هذا. إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.